السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديدة على قناة رشيده ماين. غنوجد معكم des crêpes حلوين بطريقة مبسطة وغادي ينجحوا معكم من المرة الاولى، وغادي ندير معكم الصلصه ديال الشوكولاتة اللي دهنت بها les crêpes. كتجي اقتصادية وسهلة، والاهم انها كتجي لذيذة. هنايا les crêpes عندي في الخلاط درت 3 ديال البيضات وقبيصه ديال الملحة وملعقه صغيرة ديال السكر سنيده ونصف ملعقة صغيرة ديال بودره ال vanille. كيف ما يمكن لكم تستعملوا غير sachet vanille اولا ال vanille السائلة، ونصف لتر ديال الحليب و50 غرام ديال الزبدة مذوبه. غنخدموا هاد المكونات مزيان في الخلاط. ملي كينسجموا لينا دوك المكونات كنضيفوا 225 غرام ديال دقيق force مغربل. كنعاودو نطحنو مزيان، ومن بعد كنخويو في شي زلافه اولا في شي bol، وهنايا كنغطيوه وكنخليوه يرتاح. صافي من بعد ما كيرتاح واحد 10 دقائق ولا اقل، هنايا خديت مقلة دهن خليتها على النار حتى سخنات مزيان، مسحتها هنايا بشوية ديال داك ال papier فيه شوية ديال الزيت، ودرت الخليط ما يكونش كثير باش ما تجيش الكريبه مدقسه، ما تكونش غليظة. صافي الطريقة كيف ما بان لكم في الفيديو. هنا كنخليوها حتى كدير دوك الفقاعات كيف ما كيبان لكم، يعني بدات كتحمر وكنقلبوها. الكريب راه كيجي خفيف، وكيف ما قلت لكم غير ما تكثروش الخليط ملي كتخويوه في المقله. كنعاود نمسح ديك المقله بداك ال papier اللي فيه شوية ديال الزيت، وكندير شوية الخليط وكنحرك المقله، كندورها هكا باش يدور ليا كاع الخليط في المقله كاملة بلا ما نكثر العجين. صافي كنخليوها حتى كطيب، حتى كيبانوا لينا الجوانب تقلعوا، يعني فاش كيكونوا دوك الفقاعات الجوانب كيبداو يتحمروا وكيتقلعوا غير بوحدهم، وكنقلبوها. من بعد كنغطيوها، كنحطوها في واحد فوق واحد البلاطو، كنغطيوها مزيان باش يرجع عليها الصهد ديالها وترطاب. وكنبقى على نفس الطريقة حتى كنسالي الكمية ديال العجين اللي عندي. هانتوما كيف ما كيبان لكم راه الكريب كيجي رطاب، يعني ممكن تشكلوه بالطريقة اللي بغيتو، ما كيتهرس ما حتى حاجة. هنايا كناخذوا الصلصه ديال الشوكولاتة، كنحاولوا ندهنوا غير النصف ديال الكريبه، كنرشوها باللوز concassé وكنجمعوها. كيف ما يمكن لكم تدهنوا بالمربى اولا بشوكولاته tartinée اولا la crème pâtissière، يعني ديروا اي حاجة بغيتوها. بالنسبة للصلصه ديال الشوكولاتة هنا استعملت انا غير بديل الشوكولاتة، يعني Gala. كون الا استعملتوا الشوكولاتة riche راه غادي تجي الذ. عندي 150 غرام ديال الشوكولاتة Gala سوداء، درتها في bain-marie. ضفت معاها نصف كاس صغير ديال الحليب وجوج المعالق معامرينش ديال الزبدة. صافي كنخليوهم حتى كيذوبوا، مرة كنحركوهم. ملي كتذوب ديك الزبدة مع الحليب والشوكولاته مزيان، كنفرغهم في زلافه، كنغطيها وكندخلها للثلاجه حتى كتشد راسها، ومن بعد كندهن بها les crêpes. راه كتجي صلصه زوينة واقتصادية ولذيذه. صافي هنايا غيبان لكم انني شي وحدين دهنتهم بالصلصه والاخرين خليتهم كيف ما هما. ايوا ما تنساوش تجربوا الوصفة وتخليوها ليا في les commentaires مع les likes، وشكرا على المشاهده.